أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. ما شاء الله ما شاء الله. قال يا بشرى هذا غلام. سبحان الله. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. سبحان الله. ما شاء الله. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. سبحان الله. وكانوا فيه من الزاهدين. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث में तारीफ होके कटे अमेरिका सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओके जारी जज्बा कुरानी सुभान अल्लाह खूब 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 وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله وراودته
أحسنت يا شيخ. إنه ربي أحسن مثواي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب اللهم زد فزد. أفغانستان زندة باد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي